في مساء يوم مترحزين كان في واحد نايم في الشارع متغطي بالبطانية عشان ما يموتش من البرد. فجأة تيجي ضربة برق تصحيه من النوم ويتفزع. من الفزع والخوف قعد يعيط، افتكر أهله قالوا اللي سابهم هو حبظلم. عدت سنتين على المشكلة اللي حصلت. قام حبظلم الدور كان بيقدم، بس حبظلم طنش الدور والصالة كلها. راح سحب كرتونة مقطوعة فرشها في الرصيف وقعد ورفع ايده وبدأ يشحت. ده بقى حال حبظلم، مش لاقي ياكل، بينام في الشارع، بيشحت، اتبهدل خالص. فاكرين القاع اللي حبظلم كان فيه؟ حبظلم بقى في قاع اكتر منه، قاع لا رجوع له. روتين حبظلم عباره عن انه يقعد يشحت من الصبح بالليل، بيشيل الضحكه الكدابه من على وشه ويشوف عمل كام. بيلاقي نفسه مع عمل 3 جنيه او حتى ما بيوصلش انه بيعمل جنيه حتى. بيروح حبظلم المكان اللي بينام فيه، وحبظلم هو ماشي قفل عينه عايز ينسى كل اللي بيحصل. يا ابني عشان تلحق الامتحان يا حبظلم، انت متجمد ليه كده يا ولا يا ولا؟ ايه يا ابني انت مالك؟ عادي يعني، ده امتحان زي اي امتحان. طب يلا عشان هتتأخر يا حبيبي، واوعى تنسى اني دايما فخور بيك، ومهما كانت النتيجة وهفضل دايما فخور بيك. حبظلم عارف ان الكلام ده كده عشان النتيجة كانت وحشة وابوه كرهه بسبب كده. مالك في ايه؟ لا عادي، بس خايف من الامتحان، مفيش حاجة. يلا سلام عشان الحق الامتحان. المشكله انه دي مش قصه خياليه، ده واقع. حبظلم رجع للواقع اللي كان فيه. كان عمال يلوم نفسه انه ما كانش لازم يسرق، ما كانش لازم، بس حبظلم قرر يتاسف، قرر انه يتغير، قرر انه يواجه حاله. اليوم اللي بعديه حبظلم واقف قدام العماره، اخد نفس عميق وهو جاي يدخل العماره. جه البواب: عم مسعود. وقفه: ايه يا اخي، راح فين انت يا اخي؟ انت مين انت اصلا يا اخي؟ انا حبظلم. كيف يا اخي؟ ايوه انا حبظلم. حبظلم كان واقف قدام باب الشقه، ايده بتترعش، مش قادر يخبط على الباب. بس للاسف سمع ابوه وهو بيتخانق مع امه: انت طيبك كده يا كذرية، خلاص هو اختار كده، هو هتلاقي دلوقتي بيشحت زي الشحاتين. انت ليه كده يا راجل؟ انت ليه كده مش خايف على عيالك؟ حبظلم ما صدقش الكلام اللي بيتقال ده، ما صدقش حتى بعد المده دي كلها ابوه لسه بيكرهه، او زي ما هو كان مفكر. حبظلم طلع يجري من كتر ما هو مش مصدق اللي بيتقال ده. وانت مفكرة انت الوحيدة اللي وحشك؟ دي كانت اول مره الحاج متولي يعيط، بس برضه دي كانت اول مره حبظلم يكره ابوه، يكرهه بجد. بس في حد واحد كان فرحان. ليك وحشة يا حبظلم.